نعم سيدي عزك الله وأدام نصرك. بعد الإذن المولوي السامي يتقدم بين يديكم الكريمتين الطفل عبد الحميد أكزوم لتلاوة آيات بينات من الذكر الحكيم، وهو الفائز بالرتبة الأولى لجائزة محمد السادس الوطنية في حفظ القرآن الكريم وتجويده وترتيله، وهو من إمن تانوت ويبلغ من العمر 12 سنة. الله يبارك فيك سيدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. آمنت بالله صدق الله العظيم. وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. آمنت بالله ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا
تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. نعم سيدي عزك الله وأدام نصرك. بعد الإذن المولوي السامي يتقدم بين يديكم الكريمتين الطفل عبد الحميد أكزوم لتلاوة آيات بينات من الذكر الحكيم، وهو الفائز بالرتبة الأولى لجائزة محمد السادس الوطنية في حفظ القرآن الكريم وتجويده وترتيله، وهو من إمن تانوت ويبلغ من العمر 12 سنة. الله يبارك فيك سيدي. التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا